تأملت ما قد أتى من خبر حقيق من الله فيه تأملت ما قد أتى من خبر حقيق من الله فيه العبر. كتاب إله عظيم خبير فهل من لبيب ومن معتبر. أيا نفس إن الحياة فناء فأين البقاء لمن قد عمر. جروا جري وحش لها وتفانوا فغابوا جميعا وغاب الخبر. فلم يبق إلا رسوم تهاوت تنبئ عن سالف في اندهر. أيا نفس أين القرون الخوالي مضى بهم الدهر ما من مقر. فأين الجبابر أين الملوك وأين المبنجل والمحتقر. وأين الذين سعوا في البلاد أذلوا العباد أذى وقهر. وهل عاد ببأس قوي وهل جاد نفعا غرور البطر. وأين الخلائف من بعد عاد ثمود وقد نحتوا في الصخر. وأين الأكاسر أين القياصر يا ليت شعري من المستقر. أيا نفس كفي عن اللهو إن الزمان يمر كهذا الممر. وتوبي إلى الله ما من مناص من الله يوم اللقاء والحشر. أيا نفس إن الذنوب لشؤم وإن العذاب عذاب سقر. فيا ربي إني سألتك رحمك إنك أنت الكريم الأبر. عصيتك ربي ولا عذر عندي وعندي ذنوب كمد البحر. إلهي يا إني ضعيف فقير كثير الخطايا عديم العذر. فلا أرض تأوي ولا من سماء ولا من مليك ولا منتصر. يؤمن نفسي ويدفع عني حسابا عسيرا ولا من مفر. إذا ما سخطت علي لعمرك إنك يا خالقي مقتدر. إلهي وإن كثرت سيئاتي فإني لآدم جند البشر. فعفوك أكثر لو زاد ذنبي وحلمك أكبر مهما كبر. فعفوك أكثر لو زاد ذنبي وحلمك أكبر مهما